السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم اخوكم ريفن. اليوم جايب لكم الحلقة الثامنة من تختيم لعبة ميجا مان. باقي لنا اخر وحش اللي هو ال Impact Man من ضمن الثمان وحوش اللي واجهناهم، ولكن اكيد اكو boss رئيسي او وحش رئيسي مثل ما نقول، فراح نجلد هذا الجلد ونشقق تشقق، وبعدين راح نشوف النهاية شنو راح تكون. يا الله، بسم الله نبدي، let's go. الله يستر، بس خلينا نشوف الشكل. انا من الشكل اقيم. بلعنا شباب، بلعنا بلعنا. let's go، let's go، let's go. okay، map مال حفريات. شنو هذا؟ يسوون جسور بالعراق. okay، هذا الكهرب، هاي الكهرب، فجرها يا ريفن. okay، حد الان ماكو شي. افتح الطريق يا ولد، افتح الطريق. هاي شنو هاي؟ ايه، موت عاد موت، لا تلح. ننزل جوا. شنو هاي؟ هو هم حفر ووقعات، مالي خلق والله هاي السوالف يا اخي، اكره هاي السوالف. هاك استلم، هاك صواريخ، و هاي الشغلات اللي اقول لكم عليها انا اكرهها، ما ادبرها، انا ما ادبر هاي المراحل يا اخي. ربك ستر، ما ادري ايش قاعد يصير، بس okay. ننزل هنا. مو قلت لكم هاي الشغلات الحفر اخاف من عندها، ما ادري شلون عبرنا هذه. لا لك، لا تظل، لا تلح، لا تلح، لا تظل تشمر شغلات علينا. okay، اي هنا نموت، ما بي حل. خلينا نفجر هذا بالاحمر. okay، نطي jump اقمز. يا الله، راح يظل يشمر شغلات. شو نسوي له احنا؟ نستخدم له هاي الطاقة حتى نخلص من عنده. نرجع الطاقة العادية، وينها؟ اللي هي هاي. okay، نرجع نستخدم الطاقة عليه. ما قاعد تجي. إيه، دمجني دمجني الجلطة. okay، اقمز، خذ هاي، ما لحقت عليها. لحد الان easy ال map، ما بي شي. اتوقع احنا خلصنا حتى الوحوش الصعبة، يعني ما اتوقع هذا الوحش صعب، الا اذا اني غلطان، يعني شكلي ما يبشر بخير. oh shit، hey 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 hey. okay، واخويا قاعد يلحم، ايش قاعد يسوي؟ المفروض استخدم هذا من البداية هيجي. ها هذا من يلحم القاع بعد ما تروح اذني يا اخي. دموت عاد دموت، شنو ما دارمي اصلا. okay خلاص، استغفر الله العلي العظيم. okay، ال block man، ال block man هو الحل الوحيد والله العظيم يا اخي. والله جلطة هذا، ابلع انت ابلع، ما يموت يا اخي، ما يموت من ضربة هذا الصاروخ. يلحق يلحق، ايه ما شاء الله كاتيوشا. موت الله يرحم والديك. هذا شنو هذا؟ يتفجر الصندوق؟ ما عبالي يتفجر والله، بشغله loot. اوه ايش قد قديم من اول ما هذا. اتفه وحش، تعطيه slow motion بس. اصبر، وين ال slow motion؟ عوف اصلا ما يحتاج حتى نكتله والله، ليش اضيع وقتي عليه؟ القاع تشوي. okay easy والله easy، لحد الان easy، ماكو اي شيء بال map شباب والله، كل سهل، بس هذا لو يموت يخلصني. okay استغفر الله، ايش قد دمت سخيف. okay لازم اصعد على هاي، ماكو شيء لا هسه. اخي انطونا مستوى قوي يا اخي، شنو هذه؟ okay وين اروح هسه؟ اكو شيء غلطان بيه اني، ما اعرف شو اسوي. ننزل هنا لازم. Okay، هذه الاسهم من تطلع يعني اكو فد شغله جاي منها. Easy easy، ما بيها شيء، بس هوسه زايد عن اللزوم. اعطيه slide، easy يا ولد، easy. ما ابغى العب. هذا الكلب ابو المنجل، موت موت يا هطف. لا تقولوا لي وصلنا الوحش. لا اقول خلينا نعطيه slow motion. هذا شنو هذا؟ ها شنو هذا؟ شلون ادمجه؟ طيب متفجرات. Easy easy، يلا ابلع، يلا بعد. ما اقدر اراوغه. اعطيه متفجرات. Okay، ابوي يا اخي ابلع جلد، easy والله. طاقات عندنا دق، ما يقدر يسوي شيء. بعد نزلتك سكراب يا كلب. Okay، ناخذ ذني. بسم الله، صعد فوق. والله متحمس ارد اشوف نهاية اللعبة. طبعا هذا راح يموتنا، فلازم استخدم ال block man عليه. Okay، ول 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 ول، ما ناقصنا دمجات سخيفة ونموت من ورا سخافة. قلت لكم راح نموت من ورا شغلات سخيفة. والله خايف، والله خايف. اكو موتة بالموضوع هنا، اكو موتة بالموضوع، اكو موتة بالموضوع. انا قلت لكم اكو موتة بالموضوع. استغفر الله العلي العظيم. المكانات اللي تموت بيها مبينة بهاللعبة، ما يحتاج حتى تفكير اصلا يعني. يا الله يا الله، الله اللي يستر، الله اللي يستر. Okay، الدرع كلش فادني هنا، درع كلش فادني والله شباب. درع كلش فادني هذا. يا الله الجلطة يا اخي، ايدي اذا تعرق انا اخاف من ذني المرتفعات يا اخي، فوبيا عندي والله فوبيا. اخ يا الله يا الله الجلطة. كلش فادني الدرع، الف رحمة على والدي اللي اخترع الدرع بهاي اللعبة. بس خل اطلع منها، هاي الصواريخ ايش قد مزعجة. يا اخي والله حرام. انا انحشرت هنا لو لا، لو انا بيا شيء. Okay، عبالي انحشرت لان اتوقع وقع واحدة نموت مرة ثانية. ما ادري شلون اخلص من عند السالفة هذه. الغباء يا اخي، انا قتلته ليش مستعجل يا اخي؟ ثلاث ارواح بعد ان الوحش، ثلاث ارواح بس، تخيل ثلاث ارواح الوحش بس. بلكي الوحش قوي، شو اسوي انا؟ شو اسخم ذاك الوقت؟ لازم نستخدم هاي الطاقة. اصعد عاد فضنا. شباب اني ما اعرف ايش دا اسوي بحياتي، بس خلينا نخلص من هذا. وين الزلاجة تشلب؟ روح انطلق يا حبيبي. إيه، احسن حل انه هيجي، احسن حل. الله يستر، الله يستر. Oh shit، بلعنا شباب، بلعنا شباب، بلعنا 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 شباب، بلعنا. الله يخليكم بلا سخافات، بلا سخافات. وقعة واحدة نموت. يعني شلون انا وين طيب مكاني؟ الله اللي يستر. هلا صواريخ كملت حبايب، كملت كملت لمة حبايب. اصعد لي فوق فلت. اوه الجلطة يا ولد. Block man، block man، الله يرحم والديك. Okay، وصلنا الوحش لو لا؟ وصلنا الوحش، وصلنا الوحش لو بعد ما وصلنا الوحش؟ شوكت نوصل الوحش بلا زحمة عليكم؟ بعدنا ثلاثة ارواح بس. شلون داروها ما اعرف. اعطيه block man يا كلب. Okay، وصلنا خلاص، وصلنا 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 خلاص، هذا واحد جوا. الله يستر شباب، والله ما بي حيل اعيد. فايش راح اسوي اني؟ شنو الطاقة القوية عندي؟ القنابل لو هذا؟ هذا يخبص، هذا يخبص. نعطيه slow motion ونعطيه من ذن الطاقات قبل. الله يستر، الله يستر يا اخي، شكله كلش قوي والله. نعطيه slow motion اول شيء. وش بلعنا شباب. ما حفظت طاقاته، ما حفظت طاقاته. ايش قاعد يسوي هذا؟ ايش قاعد يسوي؟ ما قاعد افتهم اي شيء. الله اللي يستر، بس قنابل، قنابل تفيد. اي والله قنابل تفيد شباب، والله قنابل تفيد شباب. ابلع قنبله، easy يا ولد، easy يا ولد، easy يا ولد. والله من اول محاوله يا اخي. قنابل قبل تدمج بحيث اني ما احس على الله قاعد ارمي. Let's go baby، easy والله easy. يمكن بعد انه وحش اخير، اذا ولا خلصوا خدمنا الثمان وحوش، بعد انه وحش اخير. هي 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 هي. قعدت السماعه الا شويه. اوه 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 يا الشكل، اوه يا الشكل الاسطوره شباب. باع اللي صار، دكتور ويلي انفتح اخر map باللعبه، كان secret وسري مثل ما نقول. فا yes، خلصنا الثمان وحوش، وبعدين المرحلة الأخيرة ما أعرف شنو نمطها، هل هو وحش مباشرة أو نفس النمط لازم نعبر؟ يلا نوصل الوحش، الله اللي يستر. أتوقع الموضوع صعب، لكن قربنا على الختام. لا تنسون ال like وتتابعون السلسلة كلها، لأن راح تبقى عندنا آخر حلقة ونودع هذه اللعبة إلى الأبد. إن شاء الله عجبكم المقطع، مع السلامة.